مش طالب انه يتعلم بالموضوع. يعني انا بصراحه موضوع كتير قوي. يعني اكيد مش حضرتك مش فاهم، بس في بيكون انت مثلا بدوس اصحى حد ساعته حتى لو حاجه. انا قلت بس هو دقيقة واحدة بس عشان أنا مش مركز معاك عشان شفت زميلك ده. أنت رحت شؤون الطلبة عشان تشوفوا اسمك لأن كده عندك مادة أهو هتلاقيك لك اسم تاني دلوقتي. رحت الخريجين فقط. اه 3 و2 5 7 و2 9 و3 مش كده؟ تاني 3 و2 5 و2 7 و2 9 و3 يبقى 12 و2 مش كده ولا ايه؟ مش ليه؟ ليه؟ شغلت ايه؟ انت ايه؟ انت ايه؟